السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي في قناة عالم طيور الزينة. طبعا كل القنوات اللي كنا عاملينها قبل كده اتقفلت بسبب الجيميل وكده، بننسى الجيميل دايما وكده. فانا يعني قررت ان انا اعمل قناة واستمر فيها ان شاء الله المرة دي. كانت ناس من اللي عندي في القناة اللي قبل كده كانوا عايزين شوية معلومات وكده، فانا هفيدهم ان شاء الله. بعد الناس سألتني عن مشروع العصافير الاسترالي اللي هم 70 جنيه دي، بتعمل منها مشروع ازاي وبتكبر ازاي وكده. اول حاجه احنا بنجيبه مثلا 10 اسوس استراليات. لو انت مثلا عندك حد بيبيع فيهم واثق منهم وكده، عايز مثلا تنزل تجيب شبابات على اول شغل من السوق مثلا وكده، بتجيب مثلا 10 اسوس زي ما اتفقنا. بتبدأ تجيب السلكات بلقافات الخشب ولقافات البلاستيك، وتجيب 10 ميزة و10 أكلات، تمام، و10 مواقف خشب زي دولت كده، و10 بلاستيك زي دولت مثلا، ونسيبهم، و10 بيضات طبعا. بس الأفضل إن احنا نجيب بيضة زي كده، دي طبعا حلوة جدا كبيرة، العصافير بتعرف تاخد راحتها. فبنجيبهم ونسيبهم مثلا في الأوضة زي دي كده مثلا، وهي أوضة متقفلة اهي، ونسيبهم. ومش كل شوية مثلا نخش نفتح عليهم ونفتح البيضات وكل ندخل حد عليهم كتير. مثلا نغير لهم مثلا مية كل يوم، أهم حاجة المية طالما باستمرار بتتغير يبقى مفيش ضرر. بعد ما بتبيع مثلا بتجمع شوية شبابات بتنزل تبيعهم. ما تنفعش مثلا تاخد الفلوس تحطها في جيبك وكده، انت لو عايز تكبر. انا مثلا باخد الفلوس ببيع مثلا وبمسك الفلوس. جبت حاجة مثلا زي كده ما شاء الله، مثلا اللهم صل على النبي، قص رز زي دولت. وجبت قص كوكتيل حبشي، لسه بتعلم في الكوكتيل لان انا بحب الكوكتيل وكده، فعشان اجيب حاجه عاليه مستويات عاليه لازم اجيب مستوى زي كده. كنت اخدهم من واحد صاحبي يعني عزيز عليا، وبايدين عندي ان شاء الله يطلعوا، بس بوريكم حالهم. ودولت ان شاء الله برضو يطلعوا وبوريكم حالهم. كل دول شغالين تمام، وهعرفكم كل حاجه عندي. وطبعا دولت هنا الشبابات بتوعنا. انا طبعا لسه كده بفطرهم اهو، حاطط لهم برسيم. البرسيم طبعا هم بيحبوه جدا ما شاء الله يعني. اهو بياكلوه اهو قدام حضراتكم. الموضوع مش مكلف، وطبعا هتبيع وهتمسك الفلوس. يعني مثلا الشباب زي اللي قدامكم دولت مثلا يعملوا 35 أو 40 مثلا. إيه لما يتباعوا مثلا بننزل مثلا ب10 حتت، ب12 حتة، ب15 حتة، على حسب اللي أنا نازل بيهم مثلا كل أسبوعين أو كل شهر. وبضطر إن أنا أجيب مثلا، عايز أجيب بقى حاجة زي كذا اللي قدامكم كده. ببيع الزغاليل وبجيب مكانهم حاجات زي دي، بجيب مكانهم اكل، بجيب مكانهم شرب يعني. مش بيبقوا مسؤوليه، مثلا المسؤوليه ان انت لو ما حطيتلهمش اكل، فلو انت مثلا عارف ان انت هتجيبهم ومش قادر ان انت تهتم بيهم في الاكل وفي المعيشه وكده، يبقى ما تجيبهمش احسن، افضل لك يعني. لان دي روح لازم نجيبها هنطلع لها مثلا العصر، يبقى نطلع لها العصر خلاص. كل يوم باستمرار، مفيش اي ظروف تمنعك عنها ان انت تغيب عنهم يوم. ليه؟ لان دولت طالما هتهتم بيهم هتلاقي رزق من وراهم داخل بما يرضي الله كتير يعني. قدامكم اهو كل حاجه اهي ما شاء الله اهو، تمام، كله قدامكم اهو، كل حاجه اهو ما شاء الله. كمان هنا في فلوس لسه طالعه، شوف الخير بتاع ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم اهو، بسم الله الرحمن الرحيم اهو اهو، الله اكبر، لسه طالعين اهم صغيرين. المشروع ناجح 100%. وبقول لأي حد لو عايز تعمل مشروع عايزه ينجح معاك، يبقى تخليك في العصافير. وتخليك في العصافير دايما المستويات القليلة، ما تروحش تجيب حاجة مثلا غالية عشان ما تموتش منك. ده طبعا اللي بيقابلنا كتير، وده اللي حصل معانا. فلازم نجيب مثلا حاجات عصافير، حاجات على قدنا، وهي بتشتغل بعد كده ربنا بيرزق وبتشتغل وبتمشي ويبقى كله تمام. فنشتغل واحدة واحدة مثلا، وبعد كده ربنا بيفرجها من عنده علينا. بس أهم حاجة النظافة والأكل باستمرار، والمية تتغير كل يوم، يبقى ربنا هيكرمك إن شاء الله وهتاخد منهم أحسن رزق. تمام، أتمنى إن يكون الفيديو عجبكم، وإن شاء الله بكرة هنعمل لكم فيديو جميل تاني ويعجبكم. تمام، ودي كانت حلقة النهاردة عن لو عايز تعمل مشروع اعمله، مشروع ناجح وجميل ما فيهوش أي خسائر طول ما أنت إيدك في الحاجة. وبكرة إن شاء الله ننزل لكم فيديو تاني عن كل حاجة، وعن الأهمية وعن الشروط علشان ربنا يكرمك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.